هذه الحركة الأولى، وهذه الحركة الثانية، والحركة الثالثة الفتحة هذه. بس بتشوفون الفائدة بإذن الله تعالى وبتستفيدون إن شاء الله تعالى. معليش يا إن شاء الله هنا تنضف تطلع لك كيف دقائق بس. الحين نبدأ نعبي العلبة هذه، وبعدين الصحن خلصنا منه وننقل هاي الجهة هذيك. بتشوفون المشروع الطيب. سكرنا الفتحة هنا عشان ما يتسرب الماء، وتشربون افتحوا فمكم. يلا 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 كل واحد يفتح فمه. يلا اشرب اشرب اشبع. الحين نبدأ بنقل العلبة المكان المخصص. طبعا لازم ترفع فتحة فوق عشان الموية ما تسرب. يلا نبي نعبي الصحن بعد زود ان شاء الله ان الله يكتب. هذا شيء ممتاز. طبعا الساعة يسلمكم الله هي الحين جاهز المشروع. نرفع الموية شوي. شوف ولا تستهلك موية أكثر، زي البرادة اللي عندك في البيت المنزلية. شغل نظيف. نبي نجلس نراقب لنا طيرين لين يشربون الموية حتى ترتاحون، حتى أنتم نفسيا تشوفون فيها فائدة. سبحان الله العظيم. هذا هو العصفور. شوفون يبي موية. سبحان الله. اللهم لك الحمد الشكر. اللهم لك الحمد الشكر. شوفون يا جماعة الخير العطش. سبحان الله العظيم. لا تفوتكم الحركة هذه، والله العظيم فيها أجر عظيم عند الله سبحانه وتعالى. يا سلام.